31 لاعب وستة طاقم فني 37 وربعة طاقم طبي 41، وزيد تاع العتاد وزيد تاع خلية الإعلام، ما تخسرش عليهم 100 اورو على l'équipe كاملة هذه. نقول لك حاجة، هنا راك راح تدخل في منظومة جينيس، تدخل فيها ما تصراش في العالم. هذه فريق عنده رئيس، انتدابات جديده. لو كانوا ولاد الفريق وكانوا قبل وذاك ربما متعودين على les situations هذو. فريق كله جديد، كله جديد. عندنا المغتربين وعندنا الافارقة وعندنا لاعبين منا ومنا في الدوري الجزائري. هذا الناس هذو كامل للدقيقه هذه ما كانش un dinar.